يا عمري انت ايه القمر ده؟ ما تهزرش. منا ايه القمر ده منونة؟ زميلي فكك من التلزيق اوفر قوي على فكرة مش اي حاجة لما تزيد لازم تكون افورة حلوة. كابتن ما تزعقش طول اليوم في الجيم دي مش افورة روشة، انما لو عايز تأفور صح افور زي عصير بيتي بلس بجد اوفر. ده بجد اوفر، ده بجد ده بجد ده بجد اوفر. ده بجد اوفر، ده بجد ده بجد ده بجد اوفر. ده بجد اوفر، ده بجد ده بجد ده بجد اوفر. ده بجد اوفر، ده بجد ده بجد ده بجد اوفر. سلامكو اوفر نص صريخ وشباب عمالة تلوك كتير، اما انتي بجد زعلك اوفر بيبي دايما قلبة وشك ليه. وانت صاحبي واخويا بس اوفر قوي في التحويل، بس ارجع واقولك لو عايز تأفور صح اوفر زي عصير بيتي بلس بجد اوفر. ده بجد اوفر، ده بجد ده بجد ده بجد اوفر. ده بجد اوفر، ده بجد ده بجد ده بجد اوفر. ده بجد اوفر، ده بجد ده بجد ده بجد اوفر. ده بجد اوفر، ده بجد ده بجد ده بجد اوفر. مش اي حاجة اوفر حلوة. بيتي بلس اوفر حلاوة، اوفر لذاذة، اوفر عصير. بيتي بلس بجد اوفر.